السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اذا في هذا الفيديو هادي غادي نشوفوا واحد البارتي اللي هي مهمة تري امبورطونت في لو كور ديال لي سويت نوميريك. هاد البارتي اللي هي لا ديرنيير بارتي دو كور اللي هي لا ليميت دون سويت. كيفاش كنحددوا لا ليميت دون سويت. لا ليميت دون سويت يعني الليميت ديال واحد او ان هاي كتساوي، يعني في لي سويت نوميريك ديما الليميت كنحسبوها بلوس لانفيني. دايما ما يمكنش نحسبوا لا ليميت ديال واحد لا سويت موان لانفيني ولا في واحد العدد. ديما كنحسبوا الليميت في بلوس لانفيني. اذا اول بارتي فعل لا ديرنيير بارتي، يعني اول بارتي غنشوفو la convergence d'une suite. La convergence d'une suite. واش او ان convergence ولا لا؟ يعني واش او ان متقاربة. يعني ندير واحد 4 ديال الخاصيات اللي هي الاولى اللي هي توت سويت كرواسونت، يعني واحد متتالية تزايدية اي ماجوري. ملي كتكون عندك واحد لا سويت كرواسونت و ماجوري، دائما في لا بلوبار دي زيكزيرسيس كدير واحد السؤال الاول ولا الثاني كتحددوا لا ماجوريتي، كديروا بان او ان اي ماجوري، كتبينوا بانه او ان ماجوري. السؤال اللي موراه كديروا لا مونوتوني ديال لا سويت واش كرواسونت ولا دي كرواسونت. وفي السؤال الثالث كيقول لك ديدوير، يعني انت ديجا بينتي بانها ماجوري كرواسونت وكيقول لك ديدوير كو او ان اي كونفيرجونت. يعني ملي كتكون عندك واحد لا سويت كرواسونت و ماجوري اوتوماتيكمون راها كونفيرجونت. والخاصية الثانية توت سويت ديكرواسونت، ملي كتكون عندك واحد لا سويت ديكرواسونت اي لاكس ديال الماجوري هي مينوري. ملي كتكون عندك واحد لا سويت مينوري و ديكرواسونت يعني راها ايضا كونفيرجونت. يعني مينوري كتمشي مع ديكرواسونت و ماجوري كتمشي مع كرواسونت. نشوف الخاصية الثالثة. on dit qu'une suite كنقولوا بأن واحد لا سويت اي كونفيرجونت سي sa limite est finie. يعني ملي كتحسب واحد لا ليميت ديال واحد لا سويت بلس لانفيني وكتلقاها كتعطيك واحد العدد، يعني ليميت نهاية منتهية، يعني كتعطيك واحد العدد فيني. يعني ملي كتعطيك واحد العدد يعني راه ديك لا سويت راه كونفيرجونت. والعكس كنقولوا بان كون سويت بان واحد المتتالية اي ديفيرجونت. العكس ديال كونفيرجونت هي ديفيرجونت. كونفيرجونت يعني متقاربة، و ديفيرجونت متباعدة. سي سا ليميت اي انفيني، يعني غير منتهية، يعني كتعطيك بلوس لانفيني ولا موان لانفيني. يعني دابا نشوفو واحد ليكزومبل. اكزومبل نشوفو ليكزومبل او ان، يعني نقولو واش كونفيرجونت ولا ديفيرجونت. او ان عندنا او ان كتساوي ان اس 2 ناقص ان زائد 1.
وهنا دابا نشوفو واش كونفيرجونت ولا ديفيرجونت، يعني نحسبو الليميت ديالها. هادي راها بولينوم، يعني نشوفو الليميت ديالها ديال او ان في بلوس لانفيني. اوتوماتيكمون في لي بولينوم هادي واحد الطريقة، ولكن ما خاصكمش ديروها. يعني في البكالوريا ما خاصكمش ديروها. يعني كنحسبوا الليميت مباشرة، يعني كتشوف اكبر اس كناخدو غير اكبر اس، يعني كدير بحال هادشي ما كاينش. وهاد الطريقة ما قبلهاش لكم الاستاذ. يعني ان اس 2 يعني بلوس لانفيني اس 2 هي اوتوماتيكمون تساوي بلوس لانفيني، ولكن انت خاصك ما ديرهاش. الاستاذ ما غيحسبهاش لك صحيحه. يعني اش غنديرو هنايا؟ يعني الليميت ديال بلوس لانفيني او ان شحال كتساوي؟ هي ان اس 2 ناقص ان زائد 1 اللي كتساوي الليميت ديال بلوس لانفيني نعملو ب ان اس 2. ان اس 2 عامل كيبقى لنا هنايا 1 ناقص ان على ان اس 2 زائد 1 على ان اس 2. هنايا غتمشي واحد ان، يعني غيتبقى لنا الليميت ديال بلوس لانفيني ان اس 2 عامل لي 1 ناقص 1 على ان زائد 1 على ان اس 2. يعني دابا نعوضو بلوس لانفيني اس 2 راه بلوس لانفيني. نشوفو ما بداخل قوسين. عندنا 1 على 1 ناقص 1 على ان، يعني نعوضو ان بلوس لانفيني، ان طونفير بلوس لانفيني. يعني 1 على بلوس لانفيني ديما عدد على بلوس لانفيني ولا موان لانفيني ديما صفر. يعني عدد على بلوس لانفيني صفر. هنا نعوضو ان بلوس لانفيني اس 2 هي بلوس لانفيني. 1 على بلوس لانفيني هي صفر. صفر زائد صفر هي صفر. يعني 1 ناقص صفر هي 1. يعني كتبقى لك ان الليميت ديال ان اس 2 هي بلوس لانفيني، يعني كتعطيك بلوس لانفيني. يعني بما ان لقينا النهاية هي بلوس لانفيني، يعني cette valeur est infinie. يعني donc En est divergente. يعني كما قلنا قبيلات، قلنا كناخدو أكبر أس، يعني ان أس 2 هي بلوس لانفيني. يعني راها في الدماغ ديالنا دابا راه بلوس لانفيني، ولكن ديك الطريقة كما قلت راه الأستاذ ما غيقبلهاش. يعني خاصك هنا تعمل أكبر أس ودير الطريقة ديال 1 على لانفيني، عدد على لانفيني هي صفر، الليميت ديال العدد على لانفيني هي صفر، وفي الاخر لقينا بلوس لانفيني. يعني ديك الطريقة اللي قلت لكم لقينا بلوس لانفيني، وهاد الطريقة لقينا بلوس لانفيني. يعني دو بجوج صح. غير إلا بغيتي تأكد شحال غتلقى. نمشيو دابا نشوف واحد المثال ثاني اللي هو في ان كتساوي ان اس 2 زائد ان على ان اس 3 ناقص ان. يعني بغينا نشوفو دابا هاد في ان واش كونفيرجونت ولا ديفيرجونت. اش كنديرو؟ كنحسبو الليميت ديالها بلوس لانفيني ديال في ان كتعطيك ليميت ديال بلوس لانفيني ان طونفير بلوس لانفيني. في ان هي ان اس 2 زائد ان على ان اس 3 ناقص ان اللي كتساوي ليميت ديال ان طونفير بلوس لانفيني. نعملو هنا ب ان اس 2 عاملة يبقى لنا هنا 1 زائد ان على ان اس 2. درنا هنا على ان اس 2 باش ملي نبغيو نختزلو هادي كتعطيك ان اس 2 في 1 هي ان اس 2 زائد ان اس 2 في ان على ان اس 2 كنختزل ب ان اس 2 كتبقى لك ان اللي هي هادي. وهنا في المقام نعملو ب ان اس 2 اللي كتعطيك ان اس 3، يعني تبقى هنايا واحد ان اس 1 اللي هي ان ناقص ان على ان اس 2. كما كتشوفو هنايا يمكننا نختزلو بواحد ان، وهنا يمكننا نختزلو بواحد ان، يعني هنا يمكن لينا نختزلو ب ان اس 2.
يعني كيبقى لنا ليميت ديال ان طونفير بلوس لانفيني، كيبقى هنايا واحد زائد هنا اختزلنا بان يعني واحد على كتبقى واحد ان هاهي على هنا ان ناقص هنا كتمشي واحد ان في المقام يعني كتبقى واحد على ان. يعني إلا عوضنا بلوس لانفيني هنايا واحد على بلوس لانفيني هي صفر، عدد على بلوس لانفيني يعني هذه هي صفر، وهذه عدد على بلوس لانفيني هي صفر، واحد على بلوس لانفيني هي صفر، يعني وهنا بلوس لانفيني، وهنا واحد على واحد زائد صفر على بلوس لانفيني اللي هي صفر. يعني لقينا في الأخير صفر، يعني يعني هاد العدد راه فيني. بما أن هاد العدد فيني يعني يعني او ان في ان est une suite convergente. اللي كيكون العدد فيني راه une suite convergente. دابا غنمشيو نشوفو لي ليميت، واحد لي ليميت دي سويت اللي هي ريفيرونسيال، يعني اعتيادية. قولوا لي شحال كتساوي الليميت ديال ان اس 2 الليميت ديال ان الليميت ديال جذر ان الليميت ديال واحد على ان اس 2 الليميت ديال واحد على ان والليميت ديال واحد على جذر ان شحال كيساوي. هادي واخا تكون كتقرا في الليت راه تعرفها، يعني الليميت ان اس 2 يعني كنقولوا بان ديما لي ليميت في لي سويت كنحسبوها في بلوس لانفيني، يعني بلوس لانفيني اس 2 بلوس لانفيني ضربناها في بلوس لانفيني يعني هي بلوس لانفيني. الليميت ديال بلوس لانفيني هي بلوس لانفيني، هادو خاصكم تعرفوهم. يعني الليميت ديال جذر ان نعوض ان بلوس لانفيني ان طونفير بلوس لانفيني يعني جذر بلوس لانفيني راه بلوس لانفيني، وهنا نعوض ان بلوس لانفيني يعني واحد على بلوس لانفيني كيلنا واحد عدد على بلوس لانفيني ولا موان لانفيني راه ديما كتساوي صفر. يعني هنايا واحد على بلوس لانفيني راها صفر، وهنا واحد على بلوس لانفيني هادي تقريبا بحال هادي يعني تا هادي صفر، وهنايا عدد على جذر ان قلنا بأنها بلوس لانفيني يعني واحد على بلوس لانفيني حتى هي صفر. هادو خاصك ما تغلطش فيهم. شو دابا واحد الخاصية بروبريتي كيفاش كنحسبوا الليميت ان اس بي، شحال كتساوي هاد الليميت وشحال كتساوي لا ليميت ديال يعني شحال كتساوي هاد لا ليميت. يعني هاد لا ليميت ديال ان اس بي كنشوفو هادي كتساوي هاد لا ليميت كتساوي بلوس لانفيني سي بي اكبر من صفر. هاد الليميت كتساوي بلوس لانفيني الا كان هاد بي هذا اللي هو الاس كبر من صفر، وكتساوي صفر سي هاد بي اصغر من صفر. الا كان هاد بي سالب راها صفر، كان هاد بي موجب راها بلوس لانفيني اوتوماتيكمون. دابا نمشيو لواحد الفقرة كيفاش كنحسبوا لا ليميت دون سويت جيومتريك. كيفاش كنحسبوا الليميت ديال واحد لا سويت اللي هي جيومتريك.
ولا ندير واحد غابيل سويت اريثميتيك. لا سويت اريثميتيك شحال كيساوي لي او ان لو تيرم جينيرال او ان كتساوي او بي زائد ان ناقص بي في ار. هذا هو يعني لو تيرم جينيرال ديال لا سويت او ان ولا او ان en fonction de n. كيفاش او ان en fonction de n؟ ان هنا او بي راه بروميي تيرم يعني هذا تيكون معروف، و ار هو لوغيزون يعني ملي بينا بان او ان سويت اريثميتيك درنا او ان بلس ان موان او ان لقينا هاد ار يعني هاد ان معروف، ار معروف و بي معروف يعني ان هو المجهول يعني او ان en fonction de n. و سويت جيومتريك بروميي تيرم الترم جينيرال ديالها كيتكتب على شكل او ان كتساوي او بي في كو على بيسونس ان موان بي. هذا هو لو تيرم جينيرال. يعني علاش درنا هنا لا ليميت ديال سويت جيومتريك؟ كيفاش كنحسبوا الليميت ديال سويت جيومتريك؟ سويت اريثميتيك كتكتب على هذا الشكل، يعني الليميت ديالها ساهل باش نحسبوها. يعني كيكون عندك بحال دوك لي ليميت دي سويت ريفيرونسيال اللي درنا قبل دابا شويه، يعني كتكون ساهله باش نحسبوها. و سويت جيومتريك راه عندك كو على بيسونس ان موان بي، هذا صعيبه باش نحسبوها ليها لا ليميت. خاصك تشوف شحال كتساوي كو. يعني الا قلنا بان واحد لا سويت يعني تكون عندنا او بي كتساوي واحد، يعني او بي كتساوي زيرو، يعني هادشي كيعطيك هاد لي دوني زعما غير مثال. كيعطيوك بان او ان كتساوي او بي هي واحد في كو على بويسونس ان موان بي، اي بي عندنا هنا هي زيرو بحال قلنا هنا او زيرو تساوي واحد، يعني وعندنا بي تساوي زيرو، يعني ان موان زيرو هي ان، يعني او ان كتساوي كو على بويسونس ان. كيفاش كنحسبو هاد الليميت ديال او ان دي كو؟ يعني كيبقى هنا واحد اشكال، يعني باش نشوفو شحال كتساوي هاد الليميت خاصنا نشوف واحد 4 ديال الخاصيات. الخاصية الأولى هي سي كو أصغر من ناقص واحد، أصغر من أو تساوي ناقص واحد. إلا كانت كو أصغر من ناقص واحد يعني سيت سويت n'admet pas une limite. إلا كان هاد كو أصغر من أو تساوي واحد يعني هاد لا سويت ما عندهاش ليميت، ما كتقبلش لا ليميت. يعني وإلا كان كو سي كو محصور ما بين ناقص واحد و واحد، يعني الليميت ديال هاد كو، يعني الليميت ديال هاد كو على بيسونس ان، الليميت ديال كو على بيسونس ان كتساوي صفر. يعني إلا كان كو محصور ما بين ناقص واحد و واحد، هاد كو كيكون عندنا عبارة عن عدد. يعني باش نبينو بأن سويت جيومتريك كدير او ان بلس ان سور او ان، كتلقى هاد كو لي هو عدد ابارتيان ار. إلا كان هاد كو محصور ما بين ناقص واحد و واحد يعني كنقولو بأن الليميت ديال كو ان تساوي صفر. سي كو إلا كان كو كتساوي واحد يعني الليميت ديال كو على بيسونس ان كتساوي واحد. كيفاش كو تساوي واحد؟ يعني هنا كو تساوي واحد يعني نعوضو كو واحد يعني تعطينا واحد اس ان.
إلا بغينا نحسبو الليميت في بلوس لانفيني واحد أس بلوس لانفيني راه واحد، يعني الليميت ديال كو بلوس لانفيني راه واحد، عاود كو بواحد. واحد أس بلوس لانفيني هي واحد، واحد أس ربعة هي واحد، واحد أس عشرة هي واحد. يعني إلا كان دابا كو أكبر من واحد اللي هي لا ديرنيير بروبريتي، إلا كانت كو كبر من واحد كنقولو بأن الليميت ديال كو على بويسونس ان كتساوي بلوس لانفيني. إلا كان كو كبر من واحد كنقولو بأن الليميت ديال كو على بويسونس ان كتساوي بلوس لانفيني. هنايا كنسى باش ندير ان طون بلوس لانفيني. نشوف دابا لي زيكزومبل. اكزومبل، نحسبو الليميت ديال 0.5 أس ان، ونحسبو الليميت ديال 0.999 أس ان، ونحسبو الليميت ديال 4/3 أس ان، ونحسبو الليميت ديال سينوس π/3 شحال كتساوي، ونحسبو الليميت ديال ناقص 2 أس ان. فهاد الأولى عندنا الليميت ديال 0.5 أس ان، يعني عندنا كو هي 0.5 و 0.5 محصور ما بين ناقص واحد و واحد، يعني هاد الليميت كتساوي صفر. الليميت ديال كو على بيسونس ان تساوي صفر، لأن هاد كو 0.5 محصور ما بين ناقص واحد و واحد. والليميت ديال 0.999 كتساوي صفر. أنا 0.5 محصور ما بين واحد و ناقص واحد، يعني 0.999 محصور ما بين واحد و واحد. داكشي علاش الليميت تساوي صفر. وهنا الليميت ديال 4/3 كتساوي، عندنا كو هي 4/3 وهاد كو راها أكبر من واحد. 4/3 راه كبر من واحد، يعني كو كبر من واحد يعني الليميت كتساوي بلوس لانفيني 4/3. خاصك دير هاد الجوستيفيكاسيون 4/3 كبر من واحد. والليميت ديال سينوس π/3، الليميت ديال سينوس π/3، الليميت ديال سينوس π/3 شحال كتساوي؟ يعني كناخدو محسابة، كنحسبو سينوس ديال 3.14 مقسومة على 3 اللي هي 0.86، و 0.86 محصورة ما بين واحد و ناقص واحد و واحد، يعني هاد الليميت كتساوي صفر. سينوس π/3 محصورة ما بين ناقص واحد و واحد. و لا ديرنيير ليميت اللي هي الليميت ديال ناقص 2 أس ان. هنا كو هي ناقص 2 و ناقص 2 هي أصغر من ناقص واحد، يعني هاد لاسويت نادمي با ليميت، نادمي با ليميت. يعني هادو هما كيفاش كنحسبو لا ليميت ديال واحد لاسويت اللي هي جيومتريك. دابا هنا درنا غير كو ان، يعني غنمشيو دابا لواحد لابليكاسيون، نخليو هاد الورقة حدانا، يعني نمشيو لواحد لابليكاسيون كالكولي، ابليكاسيون كالكولي
ليميت ديال او ان. عندنا الحالة الأولى او ان كتساوي جوج أس ان ناقص خمسة أس ان، والثانية او ان كتساوي ثلاثة أس ان ناقص خمسة أس ان على ثلاثة ناقص ربعة. والثالثة او ان كتساوي كوسينوس ديال جوج على ثلاثة أس ان. يعني نبداو بالأولى. واحد كوريكسيون. الأولى ليميت ديال او ان بلس لانفيني اللي كتساوي ليميت ديال بلس لانفيني ديال جوج أس ان ناقص خمسة أس ان. يعني هنا اش غنديرو؟ عندنا الليميت ديال جوج أس ان ناقص خمسة أس ان. هنا غنديرو يعني نعملو بخمسة أس ان. اش غيبقى لنا؟ بقى لنا جوج أس ان على خمسة أس ان، يعني بما أن يعني ناقص واحد. أنا درنا جوج ان على خمسة أس ان حيت عملنا بخمسة أس ان. يعني ملي غنشرو هادي كدير خمسة أس ان في هذا، يعني كتخلط خمسة أس ان مع خمسة أس ان، كدير خمسة أس ان في واحد اللي هي ناقص خمسة أس ان، وكترجع هادي. هادي شحال كتساوي؟ الليميت ديال بلس لانفيني خمسة أس ان عامل هنا عندهم نفس الأساس نفس الأس، يعني نجمعوهم جوج على خمسة الكل أس ان ناقص واحد. أنا الليميت ديال خمسة أس ان كتساوي الليميت ديال خمسة أس ان عندنا خمسة أكبر من واحد، يعني الليميت ديالها كتساوي بلس لانفيني. والليميت ديال جوج على خمسة أس ان يعني كما قلنا قبيلات كنشوفو شحال كتساوي جوج على جوج مقسوم على خمسة، كتساوي صفر فاصلة أربعة. يعني صفر فاصلة أربعة صفر فاصلة أربعة يعني صفر فاصلة أربعة كاين ما بين واحد ناقص واحد وواحد. صفر فاصلة أربعة كاين ما بين ناقص واحد وواحد، يعني الليميت ديال هادي بما أنها كاينة ما بين ناقص واحد وواحد، يعني الليميت ديالها كتساوي صفر، يعني تساوي صفر. إلا كانت الليميت ديال هادي تساوي صفر، يعني الليميت ديال هذا كامل جوج على خمسة أس ان ناقص واحد، هادي صفر يعني كتبقى لنا ناقص واحد. وعندنا الليميت ديال خمسة أس ان هذا كامل قلنا بأن الليميت ديالو ناقص واحد، وهذا بلس لانفيني، يعني ناقص واحد بلس لانفيني هي موان لانفيني، يعني دونك الليميت ديال او ان هي موان لانفيني. ودابا غنمشيو لثاني اكزومبل اللي هي او ان كتساوي ثلاثة أس ان ناقص خمسة أس ان على ثلاثة ناقص ربعة. هاد ربعة راها على ربعة أس ان، يعني ليميت ديال او ان بلس لانفيني كتساوي ليميت بلس لانفيني ديال ثلاثة أس ان ناقص خمسة أس ان على ثلاثة ناقص ربعة أس ان. يعني اش غتعطينا؟ ليميت ديال بلس لانفيني نعملو هنا في البسط بخمسة أس ان، خمسة أس ان على ثلاثة أس ان على خمسة أس ان ناقص تبقى لنا واحد، وهنا نعملو بربعة أس ان، يعني ربعة أس ان عامل لي ثلاثة على ربعة أس ان ناقص واحد. هادي كتعطيك خمسة أس ان على ربعة أس ان في ثلاثة أس ان على خمسة أس ان ناقص واحد على ثلاثة على ربعة أس ان ناقص واحد. هادي عندهم نفس الأس، يعني نجمعهم خمسة على ربعة كل أس ان في ثلاثة أس ان على خمسة
3 هادو عندهم نفس الأس، يعني نجمعهم تا هما ناقص 1 على 3 على 4 أس n ناقص 1. عندنا الليميت، هاد الليميت كتساوي بلس لانفيني. علاش؟ كار الليميت ديال 5 على 4، الليميت ديال 5 على 4 أس n، قلنا أن كو هو 5 على 4، يعني 5 مقسوم على 4 كيساوي 1.25. 1.25 يعني أكبر من 1، يعني الليميت ديالي كتساوي بلس لانفيني، يعني هادي كتساوي بلس لانفيني. وعندنا الليميت ديال 3 على 5 أس n، يعني نديرو 3 على 5، حنا عندنا كو هي 3 على هو 3 على 5، 3 على 5 يعني نديرو 3 مقسومة على 5، شوفو شحال كتساوي، اللي هي 0.6. 0.6 و 0.6 محصور ما بين ناقص 1 و 1، يعني الليميت ديالو كتساوي 0، يعني كتساوي 0. وعندنا هنايا 4 أس n، عندنا هنايا 4 أس n، يعني الليميت ديال 4 أس n اللي هو 4 هو كو أكبر من 1، يعني الليميت ديالو كتساوي بلس لانفيني. هنا نمشيو نعوضو، عندنا هذا بلس لانفيني، هذا قلنا 0، وهذا بلس لانفيني، و3 قلنا عدد على بلس لانفيني راه 0، يعني هذا كامل راه 0، و0 ناقص 1 هي ناقص 1، وهنا 0 ناقص 1 هي ناقص 1، ناقص 1 على ناقص 1 هي 1، يعني كتمشي الناقص مع الناقص كتبقى لك 1. 1 في بلس لانفيني هي بلس لانفيني، داكشي علاش قلنا راه بلس لانفيني. دابا غنمرو للديرنيير اكزومبل اللي هي الليميت 3. عندنا او ان كتساوي كوسينوس ديال 2 على 3 أس n، يعني الليميت ديال بلس لانفيني ان طون فير بلس لانفيني ديال او ان كتساوي الليميت بلس لانفيني ديال كوسينوس 2 على 3 أس n. غنحسبو بعدا الليميت ديال 2 على 3 أس n. جوج على 3 هي كو، يعني 2 مقسومة على 3 كتعطيك 0.6. 0.6 محصور ما بين ناقص 1 و 1، فين هي محصورة ما بين ناقص 1 و 1، يعني الليميت ديالو راه 0، يعني 0، يعني كتعطيك، يعني بما ان الليميت ديال هي كتعطيك الليميت ديال كوسينوس ديال 2 على 3 أس n كتعطيك كوس ديال 0، كوس ديال 0 كنعرفو بأنها كتساوي 1. يعني باش نحسبو الليميت ديال او ان كتساوي كوسينوس ديال 2 على 3 أس n، كنشوفو 2 على 3 أس n شحال كتساوي الليميت ديالو، يعني الليميت ديالو كتساوي 0، يعني كوس 0 اللي هي 1. يعني هنا كنكون وصلنا لنهاية ديال الفيديو. كنشكركم على المتابعة ديالكم والمشاهدة ديالكم، كنتمنى تستافدوا ان شاء الله، والله يعاونكم.